كتير صعب هلأ بزمن السوشيال ميديا إنه ما نقارن حالنا بغيرنا. غالباً أول ما منفتح عيوننا الصبح بنمسك هالموبايل، بنفتح الفيسبوك الإنستغرام ومنبلش بتطلع قدامنا صور وأخبار العالم. هذا اللي متصور برحلة مدري وين، وهذا اللي متصور قدام سيارة، على الأغلب سيارة مشترية جديد، وهذا اللي ترقى بشغله، وهذا اللي ارتبط، وهذا اللي طالع شكله بالصورة كتير حلو مدري شو عامل. وهيك بدون ما نحس بناخد كم من المشاعر السلبية بتكفي لنبلش يومنا ونحنا مانا متحمسين أبداً، وحاسين إنه كل العالم حياتها منيحة إلا نحنا. ليش لازم نوقف فوراً عن إنه نقارن حالنا بغيرنا، وكيف بنقدر نعمل هذا الشيء؟ هذا هو موضوع حلقتنا اليوم. يومكم سعيد، يا رب تكونوا بخير، وخلونا نبلش. لما كنا صغار في شغلة على الأغلب كانت تصير معنا كلنا، لما يجي حدا من أهلنا ويبلش يقارننا بحدا من أولاد العيلة أو حدا من رفقاتنا، على شوف فلان وشوف تعلم من فلان وشوف شو شاطر فلان ويا ريتك لو تصير مثل فلان. هن كانوا يفكروا إنه هيك عم يشجعونا، بس للأسف هن كانوا بدون ما يحسوا عم يهزوا ثقتنا بنفسنا، عم يخلونا نحس إنه نحن أقل من غيرنا. وأحياناً كنا نحس إنه نحن ما بدنا نشوفه لهذا الشخص، مع إنه ممكن يكون حدا كتير مقرب إلنا وشخص كتير منحبه. وفينا نشبه المقارنة مثل الحرامي اللي بيسرق طاقتنا والرضا والفرح اللي عنا. لهون نحن متفقين إنه المقارنة هي شيء سلبي، وإنه نحن لازم ما بقى نعمله. طيب كيف؟ أول شيء لازم نعرفه إنه هي الأشياء اللي عم نشوفها على السوشيال ميديا هي الشكل الخارجي، هي الصورة اللي العالم بدهم يانا نشوفها. نحن ما بنعرف شو في وراء هي الصورة. يعني مثلا هذا الشخص اللي عارض سيارة جديدة اشتراها، ممكن يكون في وراها اقساط وديون كتير بدها عمر لتتسدد. يمكن هذا الشخص اللي ترقى بشغله واللي عنده هلأ راتب كتير عالي، يمكن بيشتغل عدد ساعات كتير كبيرة على حساب عيلته وعلى حساب حياته الشخصية. فأول نقطة لحتى نبطل نقارن حالنا بحدا، إنه نعرف إنه اللي عم نشوفه هو مانو الصورة الكاملة، مانو الحقيقة الكاملة. والشيء الأهم إنه لازم نفهم حالنا صح، نعرف شو هي الشغلات اللي بتفرحنا وشو هي معايير النجاح بالنسبة لنا. لأنه كتير أحياناً منشوف إنه فلان اشترى شيء معين أو راح ليدرس بمكان معين أو عمل شيء معين، فنحن لا شعورياً منحس إنه بدنا نعمل مثله لحتى نفرجي الكل إنه نحن أشخاص ناجحين وسعيدين، وإنه هذا الشخص مانو أحسن مننا. بس للأسف لا بيكون هذا هو الشيء اللي بيفرحنا، ولا هذا هو الشيء اللي نحن منحب عن جد إنه نعمله. النقطة الثانية، خلونا نحول المقارنة لشيء محفز وملهم لإلنا. نحن عادة لما منشوف شخص ناجح منعتبره يا أما محظوظ يا أما منتمنى إنه نكون مثله، منكون مركزين بس على النتيجة النهائية، ما منفكر أبداً بالجهد والوقت اللي حطه هذا الشخص لحقق هذا الإنجاز. فبدل ما يحسسنا هذا الإنجاز اللي حققه غيرنا بالإحباط، بالعكس خليه يعطينا دافع إنه تحقيق هذا الشيء ممكن. ولازم نعرف إنه ما هو ممكن لغيري ممكن لي. كل واحد فينا عنده كل شيء بيلزمه ليحقق النجاح وليعمل أي تغيير هو بده إياه. فخليني أسأل حالي شو فيني أتعلم من هذا الشخص؟ شو هو الشيء المختلف اللي عمله هذا الشخص لحقق هذا النجاح؟ ولازم نعرف إنه ما حدا بياخد شيء من طريق حدا. يعني نجاح غيري هذا ما بيعني فشلي. في الحياة ما يكفي للجميع. وأكيد في نقطة كتير مهمة ما لازم ننساها أبداً، بلا ما يكون أول شيء منبلش في يومنا هو جولة على السوشيال ميديا. أول شيء خلونا نقعد مع حالنا شوي، نفكر شو هي الشغلات اللي نحن عن جد ممتنين مبسوطين إنه نحن نملكها بهذا اليوم الجديد. شو هي الشغلات اللي نحن حابين نعملها اليوم واللي رح تخلينا رضيانين عن حالنا بآخر هذا اليوم. بس ناخد هي الجرعة من الثقة والقوة، وقتها فينا نمسك الموبايل. في مثال أنا كتير بحبه، إنه السمكة بتعرف تسبح بس ما بتقدر تطير، والعصفور بيعرف يطير بس ما بيقدر يسبح. كل واحد بارع بمجاله، وأي مقارنة هي ظلم للاثنين. ونحن هيك كل واحد فينا مختلف عن الثاني، كل واحد فينا هو حالة خاصة، مانو تقليد لحدا. لهيك لما بدنا نقارن حالنا خلونا نقارن حالنا بحالنا، كيف كنا من سنة أو من شهر، شو هو التقدم اللي حققناه من سنة لهلأ، من 5 سنين لهلأ، من شهر لهلأ، من امبارح لهلأ. هي المقارنة الوحيدة الصح، المقارنة الوحيدة اللي بنقدر نطلع منها ربحانين.
وخلوا هالنقطة ببالكم، الحياة ما سباق، الحياة رحلة، أحياناً بتكون سهلة وأحياناً بتكون صعبة، بس الأكيد إن ما سباق. فخلونا نعيشها كل واحد بطريقته، وكل واحد فينا يحط السرعة اللي بتناسبه. وبالأخير تذكروا، شخصيتنا الحقيقية بتبلش تبين لما المقارنة بتروح. فكون أنت، كون متفرد. خلونا نترك قصصنا الشخصية للكل ليتذكروها ويتعلموا منها. خلونا نكون فخورين وواثقين بحالنا دائما. وبالأخير لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة إذا لسه لهلأ ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم إشعار كل ما نزلت حلقة جديدة. وإن شاء الله تضلوا بخير دائما. باي باي.